ترضي يا ابو عبد الله، وراسك ذخر صاحبك وعتاده، من عرفك يطيب حظه في المواقف القوي. والله ان الليل هذا في العمر ثالث عياد، زم بشتك واعرض بسيفك ونار العز حي. والثعود من تعسواه باسمه يحقق مراده، من عرف عبد الله ايش خير ذخره الكل هيا، كل طيب ذخره لا اشتدت ظروفه معتاده. باب مكتبهم محله مشرع صبح وعشيه، سابق حر الرحل واسمته خلد من هداده، ضبط يشهد له التاريخ سبق المدفعيه. بعثته لليوم يذكر فعله امر وقاده، ما جهل او لا جهل فعل حد في العسكري. العقيد ايش خير واسمه ورث للعقاده، يومها ضرب حاله والسيوف الصيرمي، هالك بيشة الدهايا في ضح الهوش وطرد، ما تعلى فوق قوتهم سوى رب البري. راعي الحردة تمشي واسمه الحاله زياد، راعي الحردة كيف عادل يتعزوى في العزا والدهمشي. راعي الحردة لا به تحدد جملها، تثني وتوثق قياد، وتدحى مجموع العدا وتبيد بالضرب السري. يا ابن خير وسكو من دفعها للعمر عاده، من ذوايد الفخر روس نزا في كل هيا. من يشيل اسمع نزل رافع قدره وزاد، كنه ربي جاعل لختم الشيخ في الهوي. الفخر لمن نوى يختار شيخ في بلاد، ما تنقى غير رجل يعتزي بالوايلي. اعنزا واسمهم اصحاب الفعل قبل السعاد، من ورثهم لو يمر المد يضرب له تحيه. يا قوة تنسى كل الشجعان، من طيب راس مشرفك عيشي، هذا رفيقي فيصل تبيان، اقدمه ويسد عن جيشي. واضرب على الكيد وانا بحلال، وعاد حق في الخفاطيش، ما دام ربعي مقدم الويلان، وسلاح حربي فلق جميش. لا تعز وقفة بيان النهار يصير فيا، اسوتك يا فيصل تبين في الضيق وجدا، عزه الله كيف وداع وسلامة ترضي يا ابو عبد الله، وراسك ذخر صاحبك وعتاده، من عرفك يطيب حظه في المواقف القوي. والله ان الليل هذا في العمر ثالث عياد، زم بشتك واعرض بسيفك ونار العز حي. والثعود من تعسواه باسمه يحقق مراده، من عرف عبد الله ايش خير ذخره الكل هيا، كل طيب ذخره لا اشتدت ظروفه معتاده. باب مكتبهم محله مشرع صبح وعشيه، سابق حر الرحل واسمته خلد من هداده، ضبط يشهد له التاريخ سبق المدفعيه. بعثته لليوم يذكر فعله امر وقاده، ما جهل او لا جهل فعل حد في العسكري. العقيد ايش خير واسمه ورث للعقاده، يومها ضرب حاله والسيوف الصيرمي، هالك بيشة الدهايا في ضح الهوش وطرد، ما تعلى فوق قوتهم سوى رب البري. راعي الحردة تمشي واسمه الحاله زياد، راعي الحردة كيف عادل يتعزوى في العزا والدهمشي. راعي الحردة لا